بسم الله الرحمن الرحيم. إيجاد جميع الفانكشنز أو الاقترانات من خلال عدد المتغيرات وبناء على عدد المتغيرات والمقصود في اللوجيك بيسز. طيب إذا كان عندنا n variable، عندنا n عدد من المتغيرات، معناها هذا الشيء إنه في عندنا 2 قوة n من الفانكشنز المختلفة. الآن راح ناخذ إذا كان عندي متغير واحد وإذا كان عندي متغيرين. في حالة متغير واحد فبكون أنا عندي 2 قوة 1 2 2 قوة 2 4، معناها إنه أنا عندي 4 اقترانات مختلفة يمكن الحصول عليها من خلال متغير واحد فقط اللي هو x. قيمة x إما 0 أو 1. عندنا 4 فانكشن مختلفة f1 f2 f3 f4، وإذا كان 0 0 معناها إنه الفانكشن واحد يساوي 0، أي الفانكشن اللي هو كونستانت 0. في حالة فانكشن 2 1 0 اللي هو إيش؟ اللي هو x برايم، اللي هو يعني بوابة نط. الفانكشن الثالث 0 1 بنلاحظ نفس الانبوت اللي هو 0 1، معناها إنه عندي أنا فانكشن 3 يساوي x اللي هو identity. أما الفانكشن 4 اللي هو 1 1 الحالة الرابعة وهو الكونستانت 1، معناها أنا بمتغير واحد عندي 4 حالات و4 اقترانات يمكن الحصول عليها. اللي بيهمني أنا الفانكشن الثاني اللي هو بوابة نط. إذا كان عندي 2 فاريبل معناها أنا عندي 16 الاقتران المختلف، من 2 قوة 2 قوة 2 بعطيني 16 الاقتران المختلف اللي بقدر أنا أوجده من خلال 2 فاريبل. نلاحظ أنا عندي x y وعندي 4 حالات 0 0 0 1 1 0 1 1. الآن نبدأ في الاقتران الأول J1 اللي 4 أصفار، J2 1 3 أصفار إلى آخره. أنا عندي 16 الاقتران المختلف. نلاحظ إنه J1 يساوي 0 اللي هو كونستانت، J2 يساوي x or y برايم اللي هو بوابة نور، J3 يساوي x برايم y، J4 يساوي x برايم، J5 يساوي x y برايم، J7 يساوي x برايم y or x y برايم اللي هي بوابة x or، وJ8 يساوي بوابة NAND. اللي يهمني أنا بوابة NAND اللي J8، وJ7 اللي هي بوابة XOR. لا أنا بهمني J8 بوابة NAND، وJ2 بوابة NOT، وJ1 constant 0، J9 يساوي XY اللي بوابة AND، هاي بتهمني J9، وJ10 اللي بوابة X NOR X برايم Y برايم or XY، وعندي أيضا J15 X or Y، J16 يساوي 1 constant. ونلاحظ إنه أكمل الخيارات أو الاحتمالات كلها هنا في عندي 8 function. الآن اللوجيك بيسز إنه أنا بدي بوابة أو function يمكن أستخدمه بديل عن مجموعة من الفانكشنز أو البوابات. بمعنى آخر أنا في عندي 3 بوابات رئيسية اللي هي AND OR و NOT. هل هناك بوابة أو اقتران بقدر أستعيض عن هذول البوابات الثلاث بهاي البوابة الجديدة أو هاي الاقتران؟ نلاحظ إنه في عندي أنا بوابة NAND وبوابة NOR ينطبق عليها هذا الشيء. الآن أنا بدي ألاحظه إنه J9 تساوي XY اللي هي بوابة AND، J15 X or Y اللي هي بوابة OR. الفانكشن الثاني في حالة الواحد variable يساوي X برايم. إذا J9 و J15 في حالة 2 variable، F2 في حالة 1 variable. أنا عندي 3 بوابات ل AND OR أو NOT اللي هي 3 بوابات أو 3 function. logic basis NAND. هل بوابة NAND اللي هي J8 مثل ما طلع معنا في 2 variable يمكن كتابة البوابات الثلاث أو الفانكشن الثلاث اللي هي AND OR NOT من خلال بوابة NAND؟ نلاحظ إنه يمكن عمل ذلك. بوابة NAND J8 اللي تساوي X Y برايم. نلاحظ إنه فانكشن الثاني يساوي X برايم ونفسه يساوي X في X الكل برايم ويساوي J8 X X، معناها إنه أنا استخدمت بوابة NAND بدل بوابة NOT. وأيضا في بوابة AND
عندي j 9 xy تساوي x and y، نفسها تساوي x and y برايم برايم، نفسها تساوي x and y برايم and x and y برايم الكل برايم، نفسها تساوي j8 لا j8 xy j8 xy. وأنا استخدمت 3 بوابات NAND بدل بوابة AND. وبالأخير استخدمت أيضا 3 بوابات NAND بدل بوابة OR. إذا أنا استطعت إني أستخدم بوابة NAND بدل بوابة NOT وبدل function AND و function OR. إذا NAND تعتبر basis أو logic basis. نفس الشيء مع بوابة NOR اللي هي الفانكشن الثاني في حالة 2 variable J2 اللي هي تساوي x or y برايم. استخدمناها بدل فانكشن 2 في حالة واحد variable هي x برايم يساوي x or x الكل برايم يساوي J2 xx. أيضا استخدمناها بدل بوابة AND أو الفانكشن AND بحيث يساوي 3 بوابات NOR بدل بوابة AND. وبوابة OR أيضا استعرضنا عنها بثلاث بوابات OR أو 3 فانكشن OR بدل الفانكشن OR. إذا الNOR تعتبر basis. NOR تعتبر basis. الآن المطلوب هنا إنه نعمل عملية تحويل لهذا الفانكشن فانكشن H1 في حالة 4 variable عندنا W X Y Z. بدنا نحوله نحول هذا من عندنا بوابات OR و AND ونط إلى بوابة NAND. يعني نحول جميع البوابات اللي موجودة عندنا في هذا الفانكشن اللي هي بوابات AND و OR و NOT إلى بوابات فقط نستخدم NAND NAND. الآن اللي قمنا فيه إنه نعمل عملية نفي لهذا الفانكشن مرتين، لأنه أي فانكشن فيه مرتين كأنه ما نفينا. لو دبل نيجيشن بندخل النفي الأول وممكن النفي الثاني خارجا. النفي الأول بيعطينا W برايم X برايم الكل برايم، الأور بتصير AND W Y برايم بتصير W برايم Y برايم الكل برايم، أور بتصير AND إلى آخره والكل عنا برايم. لاحظ أنا عندي هنا بوابة AND عليها بوابة OR، إذا هاي NAND وهاي كله NAND. إذا أنا أنهيت استخدام AND و OR و NOT واستخدمت فقط بوابات NAND. الفانكشن H2 XYZ عندنا هنا في مبني في دلالة product of sum. عملنا نفس الشيء، أول شيء نفناه مرتين، أبقينا على الآند هنا ما نفناها، لكن حتى نتخلص من الآند ردينا نفينا أخرى مرتين زي ما هو موضح إن هنا. فصار أنا عندي هنا بوابة NAND وهنا بوابة NAND وهنا الكل بوابة NAND وعليهم بوابة NOT. آخر شيء عملية إني أنا بدي أتخلص من الآند والأور والنوت من خلال البيسز نور. عندي الفانكشن H1 ومتغيرات W X Y Z. الآن بنفي مرتين وبدخل النفي فقط على التيرم، ما بطب بالأور. نلاحظ إنه أصبح عندي W or X الكل برايم، يعني بوابة اور نور وهنا بوابة نور، لكن عندي بوابة اور لازم أتخلص منها. إذا بوابة اور بتجمع بوابات النور لازم أتخلص منها، فبنفي أخرى مرتين زي ما شايفين. فصار عندي نور وكليات المربوطات على نور بعديها بوابة نوت. فانكشن H2 XYZ يساوي X or Y or Z and Y برايم or Z برايم. لأن نفينا مرتين دخلنا النفي عليه. النفي الأول صار عندي X or Y or Z برايم اللي بوابة نور or X برايم or Z برايم والكل برايم اللي هي بوابة نور والكل عليه بوابة نور نوت اللي هي بوابة نور. بالتالي حولنا بدل بوابات and or و not أصبح عندي بوابات نور فقط. هذا هو المقصود باللوجيك بيسز نور و NAND. وشكرا جزيلا.